السلام عليكم بنات، السلام عليكم لا فامي، السلام عليكم لي زامي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا هاد لا فيديو. على بالي بلي طولت عليكم الغيبه، عندي شحال ما حطيتش فيديو، مي نورمالمون حنولي بقوه ان شاء الله مع الروتينات مع الطياب تانيت وشويه نصائح شويه تطوير الذات كيما عرفتوني. الوغ اليوم حبيت نبارطاجي معكم لا جورني تاعي كيفاش جازت، راني بزاف فرحانه دوكا، يعني رانا في الليل دونك راني بارطاجي معكم لا جورني تاعي هاديه تاع الجمعه. يعني اليوم كي كنت نفطر عيطت لي خالتي قالت لي رانا جايين. كنت تعرفوا وحده كي تكون وحدها نتوحشوا هكا الضياف، اون بليس مع كورونا اللي جازت ماناش كامل نتلاقاو مع لا فامي مع الحباب وكذا. دونك واحد السعاده ما نحكي لكمش. ما كانش عندي يعني بزاف وقت باش نوجد لها ولا، بصح خممت في هاد الكيكه هذه اللي حنبارطاجيها معكم، اللي هي كيكه ديسباسيتو، نورمالمون كامل تعرفوها. بزاف بنينه. درتها ديجا وعجبتها. قلت الوغ نعاودها لها فوالا ونعطيها لا غوسيت او ميم طون. الوغ هنا واش نسحقو كامل، نسحقو 90 غرام تاع ولا كاس غير ربع تاع سكر، كاس غير ربع تاع فارينه، فارينه وكاكاو مغرفه، تاع ماء يكون سخون يغلي، وثلاثه حبات بيض، ولاغوم تاع الشوكولا باش يجينا هذاك لو غو شوكو، مع باكيت تاع لا لوفور شيميك. هذا واش نسحقو. الوغ هنا كيما راكم تشوفوا نكسروا ثلاثه حبات بيض تاعنا. البيض بيان سور يكون بدرجه حراره المطبخ، ما يكونش بارد من الفريجيدار ديريكتومون. توجور كامل لي غاتو ولا لي كيك باش ينجحوا لكم لازم البيض تاعكم يكون شغل ماشي سخون، مي يكون درجه المطبخ تاعكم. هنا نضربوا تري بيان البيض تاعنا، نزيدوا عليه هذاك الكاس غير ربع تاع السكر اللي هو 90 غرام، ولا قيس 4 حتى ل5 مغارف سكر. نضربهم تري بيان حتى يولي لي الخليط تاعي ابيض. ومن بعد نزيد عليهم هاد لاغوم هاد لاباطاغوم تاع غو شوكولا، ونزيد عليهم الفارينه والكاكاو تاعي. هنا دو بريفيرونس ديروا الكاكاو المر، انا ما كانش عندي، هذا اللي كان متوفر عندي في الدار. ومع الجمعه كنت عارفوا يعني كانت الجمعه وكذا، دونك كلش مغلق، دونك درت هذا. من نتوما اذا درتو ديروا الكاكاو المر. نخلطوا تري بيان الخليط تاعنا كيما قلت لكم. 90 غرام تاع فارينه زائد كاكاو، ماشي 90 فارينه 90 غرام تاع فارينه وتزيدوا الكاكاو، لا لازم فارينه وكاكاو 90 غرام. هنا اني زدت تاني الباكي تاع الخميره الكيميائيه. نخلطوا كلش مليح يا البنات، سيو هاد لا غوسيت ورجعوا لي بالخبر، تجيب بزاف بنينه. عندي شحال يعني وانا يعني معتمده هاد الوصفه بزاف تجي بنينه. تخلطوا مليح كيما قلت لكم. هنا زدت شويه يعني لا باتاغون بالعاني باش شغل لا كولور هذيك تجيني شويه فونسي، هذا ما كان سينو يعني ماشي بور لو غو لا، مي باش تجيني شويه لا كولور شويه فونسي. فوالا بعد ما خلطت كلش مليح الخليط تاعكم يجيكم جاري، يجيكم شغل خفيف شويه، ماشي كيما تاع موسكوتشو ولا ما يجيكمش ثقيل بزاف. لو مول تاعي هو اللي سبقت به، هو الاول كامل درت له الزيت ولا فارين باش ما يلصقليش الكيك تاعي. ومن بعد نحطو يطيب على 180 درجه، الفوق يكون مسخن من قبل. فوالا بعد ما طاب لي الكيك تاعي يجيكم بزاف خفيف، يجيكم شغل كيما ليبونج. دخلوا ان كوردون تخرجوه، يعني جاكم ناشف، عرفوا بلي سي بون طاب، يعني يشد لكم ابري واحد ربع ساعه ولا ماكسيموم. ومن بعد هنا جبت كاس تاع الحليب، زدت لهم غرفه تاع الشوكولا اتارتيني، سقيت بها الكيكه تاعي. دوك هنا نجي ندير لا كريم واش نسحقوا فيها كاس تاع شونتيي، نص كاس تاع حليب. انا هذا واش كان عندي شونتيي، دونك درت النص تاع لا كونتيتي تاع حليب يكون بارد. عندي دو بواط تاع تاع كريم ديسير، ولا المهم كاش ياغورت هكا يكون كاش ياغورت يكون شوكولا. وعندي تاني طابليطه تاع شوكولا ماكسون نوار، لازم ديروا شوكولا نوار باش يجيكم لو تاعها بزاف بنين. وعندي تاني مغرفه تاع الشوكولا تارتيني. هنا في كاسرونه نحط الشوكولا تاعي، نزيد عليها دوك لي دو بواط تاع الشوكول تاع الكريم ديسير. انا هنا درت ديالنا، نتوما ديروا اللي حبيتوه. يعني انا دابيتود ما نكذبش عليكم كنت ندير دانات يجي بزاف بنين،
بصح دوكا الياغورت كامل يعني زاد في لو بري وكذا، دونك درت غير هذا تاع الفراك. ان توكا يجيكم لو غو هايل، الصح كامل في الشوكولا تاعكم. اذا درتو شوكولا نوار، هنا نخلط تري تري بيان، يعني على نار تكون هاديه شويه. نخلط تري تري بيان حتى تدوب هذيك الشوكولا. ومن بعد هذاك الكاس تاع شونتي مع نص كاس تاع الحليب كنت خلطتهم، دونك طلعت شونتي تاعي. نزيد عليها هذيك الشوكولا تاعي ومع المغرفه تاع لاباط، تاع بليتو تاع شوكولا تارتيني. نخلط كلش هكا غير بلا سباتول ولا بالمغرفه، ما تحقوش يعني باتر ولا. نخلط كلش تري تري بيان، ومن بعد نجي نفرخها فوق الكيكه تاعي اللي كنت سقيتها بالحليب البارد مع الشوكولا. نورمالمون شفتوني ديجا. اذا ما عندكم شوكولا تارتيني ديروا الشوكولا تاع الحليب ولا كاكاو، ولا اذا ما عندكمش كامل ديروا الحليب وحده عادي جدا، يعني ما حش تجيكم يعني ديفيرونس كبيره في لوغو ولا. هنا بعد ما درت كامل هذيك لا كريم تاعي من الفوقه، ما تخلعكمش ميم سي تشوفوها بلي جاريه شويه، ما تخلعكمش باسكو كي تحطوها في الفريجيدار حتشد روحها، حتجيكم من موس ما نحكي لكمش هايله. هنا كنت خليت شويه شوكولا هذيك اللي ذوبتها اني نزين بها، يعني هنا التزيين اختياري، زينوها كيما حبيتو. انا درت هكا خطوط كيما تشوفوا كيما شفتوني. فوالا يعني التزيين كيما قلت لكم اختياري، مي يعني ديسباسيتو هكذا عرفناها، دونك ما بدلتش فيها بزاف ولا. هذه هي، هذا هو لو ديسير تاعي. حطيته برد. انا هنا كنت حابه ندير لهم عفسه للقهوه، مي كانت قالت لي باللي حتجيب لي معاها واحد الكيكه، دونك حبيت يعني بدلت، قلت بيسكي هي جابت لي كيكه انا ندير لهم ان ديسير. دونك كيما راكم تشوفوا معايا هذه هي الكيكه اللي جابتها لي، جات بزاف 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 بنينه، يعني هذه خالتي ما نحكي لكمش، يديها كنز ما شاء الله، كلش كلش طيابها، الكاطو تاعها كلش تاعها ما شاء الله. زاد جابت لي تاني شويه طعام بالمرقه كان درتو للفطور، كانت جابت لي تاني شويه، يعطيها الصحه، نقولها بارك الله فيك بزاف بنين داير، ولا غير تعشينا به. فوالا ما زدتش كامل يعني عشاء ولا، سخنت غير هذاك الوسمو غير هذاك طعام وكذا وتعشينا به. المهم ومن بعد جست ديراكتومون طيبت القهوه تاعي، الحليب تاني كيما قلت لكم ما كانش عندي بزاف وقت، يعني كنت حابه جوغيمي يعني كون قالوا لي الافونس كش ما نوجد لهم عفسه ولا، مي الله غالب. المهم الصح كامل في اللمه، صح كامل كي قصرنا ضحكنا، هذا هو الصح. هنا كيما راكم تشوفوا وجدت لهم تاني طويبله خفيفه ظريفه برك، حليب وقهوه، وحطيت لو ديسير تاعي اللي كان برد لي تري تري بيان مع الكيكه هذيك اللي جابتها. جات تشوفوا هاد الكيكه ما نحكي لكمش، انا داير ولا ما على بالي يعني لا غوسيت تاعها مازال ما عطاتها ليش. المهم دارتها في هذاك المول العجيب، هي كتقولوا المول العجيب، داك اللي فيه لو ترو هذاك في الوسط. ومن بعد في الوسط هي سقاتها شربتها ب بالسيرو تاع التشينا والقارص. وفي الوسط تاني دارت لها اون كريم او سيترون. ومن بعد من الفوق شبحتها بلا شونتيي، هي تجي بزاف خفيفه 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 بزاف بزاف وبزاف بنينه ما نحكي لكمش. يعني بعد ان شاء الله راني نقول سينو كي نروح لعندها نقولها ديرها قدامي ونبارطاجي معكم ان شاء الله لا غوسيت تاعها. المهم خوتي وخياتي تهلاو بزاف في روحتيكم، ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. اذا عجبتكم تنساونيش باللايك، تنساوش لو بارطاج، ما تنساونيش بلي كومونتير تاعكم باش يطلعوا لي فيديو تاعي ماكمش كامل تتفاعلوا باسكو. المهم تهلاو بزاف في روحتيكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.